صباح الخير الاولاد، ان شاء الله ربي معانا اليوم contre la Croatie. نعرفكم رجال، نعرفكم تنجموا تجيبوها، شيء ما يصعب علينا التوانسة كي نحطوا في قلوبنا. ان شاء الله ربي معاكم. المستحيل مش تونسي. Parcours مزيان عملتوه وان شاء الله تكملوه اليوم، وان شاء الله تفرحوا التوانسة كله. عندنا ثقة فيكم، وان شاء الله تفرحونا وتفرحوا كل متابعي كرة اليد. وكرة اليد راهي مش غريبة بالنتائج الايجابية نتاعها. حطوا في قلوبكم، الاسامي راهي تقعد كان اسامي، ما في ال terrain يقعد كان القليب. وان شاء الله ربي معنا، ولما لا نترشحوا ل demi-finale ونفرحوا التوانسة كل، وتقعد لكم surtout تاريخ لكم توما الاولاد. Courage وربي معاكم، وان شاء الله مربوح.